يا ولدي دبر la cave هادي. ايه. فهمت؟ إيه. هاد l'affaire هادي هي اللي تطلعنا ولا تهبطنا. تحبطنا لامبيس ها ب les menottes نروحوا نضربوا السوق. لمبيس les menottes دي تصرا غير في الفيلمات. هاد l'affaire هادي ما ناكلوش بها الخبز برك. واش ناكلوا؟ يا مومي يا مومي، ناكلو banane، pâtisserie، كلش. شوف، دبر la cave والباقي انا ندبر راسي. D'accord، نخلي لك الامر في يدك ها، وراني داير فيك ثقه، d'accord. هذا السيد هذا اللي جابوه. Oui. Celui-là, il a une angine digestive. ماشي واش بيه؟ ما فهمتش كيفاه. Angine. هذا نقدم لك الفرملي تاعي، يخدم شاد لي la clinique à Paris. Cinquième. Bonjour، متشرفين. يعيشك، الله يسلمك. C'est pas grave، digestif، c'est pas grave، c'est pas grave، وسع خاطرك. يعيشك يعيشك. Alors, Ça va. قول لي. Oui. واش حال تيغالان؟ Très très bien، mais le Voilà. stock تالي هذا il a été périmé. Ah oui. حاشا الفيتيل و ابساسي. Toujours هذاك يظهر راجل. Oui. Alors. Et Robert? Robert, il va bien. Ouais, il est très bien. Il est très bien. Pauvre. Et Jean-Luc? Oui, mais même lui, il est très bien. Bon, à part Robert, Frigidaire, il faut téléphoner pour mettre les insulines. Ah oui. ايه، OK. عيط لجون لي قول لي يشري. Il faut يشري. téléphoner, mais il faut téléphoner quand même. OK، demain demain. إن شاء الله، إن شاء الله. هيا نقول لك بشفى عليك. الله يسلمك. وسع خاطرك. الله يعيشك الله يعيشك، العقوبه للدكتور نتاعنا. Au revoir, docteur. OK، c'est ça، c'est ça. سلم لي على جون ليك وقول له باللي la semaine prochaine ان شاء الله يوصلوا للشيك تاعو. يبلغ يبلغ يبلغ. Allez, salut. Salut. Rendez-vous à Paris. OK. طفيل مليح شاد لي la clinique. باينه باينه. اشرب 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 الماء مليح يهبطك la tension. انا قريت واحد الكتاب تاع جون لوك وما يخفاكش جون لوك صحيبي يحكي فيه على الماء، قال لك الماء هو الماء، وال proverbe يقول méfie-toi de l'eau qui dort، dors dors mon fils dors. زيد شوف معانا، زيد شوف معانا، زيد شوف. اجمع اجمع. غير يتكسر الباب. بالاخر اوجا صاحبي، اوجا سليمان، أوجا سليمان. اوجا سي سليمان. خير اخويا سليمان؟ واش اسي؟ واش يا سي سليمان، لاباس؟ ما جيت ماشي غير انتوما اللي زلبحكم، حتى انا وزلبحني راهو على بالو طلب منك تسمح لي. بصح على كل حال واش نقول لكم يا جماعه؟ واش كاين يا سليمان؟ مجيد دائما الله راهو مات. الله اكبر الله اكبر. ربي يرحمه يا سيدي. لا حول ولا قوة إلا بالله. بابا بابا بابا. ربي يرحمه ويوسع. لا اله الا كان الله. راجل فحل، نعم الرجال كان، نعم. وش اللي نعم الرجال وفحل وكان؟ مجيد. مجيد، فحل ونعم الرجال. نعم. بصح يا جماعه يا جماعه يا جماعه، راهو ما قالناش كيفاه مات. كيفاه؟ كيفاه مات؟ كيفاه مات هذا؟ كيفاه مات؟ علاه ما على بالكش كيفاه مات؟ يشوف شكون يضربه، ايه. شنو كيفاش؟ باينه. هذا واش انا ما عودتش راسي يدير هاك، déjà ماهوش راسي اللي يقتلو، خلاص. وين شفتو انت راسي اللي قتلو؟ يا بلا حرام، غير انت اللي ضربته بدماغك. انا اللي ضربته؟ نعم. انت ما قلتش ناكل ريت ونشويها. حرام عليك حرام عليك، انا ناكل ريت بنادم؟ والله لا عيب عليك. زراني او زراني او كان على الشيطان انت ما يا قلتش ولدي. ندير رزق ولا نقتلو. لا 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 لا، لا انا لا مات ربي يرحمه ويوسع عليه، ما يا انا عندي مشكله مع ال chef d'orchestre هو يفريها الا كان سمح سمع زراوني ياكل ها. يا ولد اللي وانت انت معايا ولا معاهم؟ ها اهدر. غتشي انا نهضر قد قد، انا خاطي انا. يا والله نجيبكم سلسله كلها سنه. موش كون بعت لي الارض خير ولا ربيت فيها الجرانه. جرانا تا هو سببي، سكت عليا سكت عليا. وعلى بالك هذه ما فيها والو خدمة. اها. C'est très facile. هذه مع الاول نديروا لها صبيغه، نركبوا لها électricité وتولي ترقص. عندك واش هي؟ كاين un seul problème، شوية سخونه، وسخونه معناتها السلعة تفسد. شو من سلعة؟ يومومي يومومي يومومي، راك عاجبني. اسمع، راح نديرو بها مشروع واحد اخر. يا مامي يا مامي يا مامي، وراك تدايني يا ماجد، وراك تدايني. انا ماذا بيا تفهمني واش راه يدور في راسك. OK، دوك نجاوبك. واش راه يدور في راسي؟ إيه. راح نحلو زاوية. زاويه؟ زاوية هي، انا راح ندير المرابط، داك اللي يحضر الجنون. تعرفوا المرابط؟ نعرفوا. وانت جاب لي ربي الوصيف. الوصيفه؟ الوقاف، هذاك اللي يجيب الناس ويخرجهم ويدخلهم. OK. إيه. OK، عجبتني، هايلة هايله. لا لا، فكرة مليحه، فكرة اللي طيبه، يعني الانسان ما يحوش بالحق. ايه، فهمني، ارواح فهمني، خلينيش بحالك. هذه واش تميزتها؟ فيها تدخل. انت واش تميز؟ انا نجي ندخل في حاجة ما فيهاش ندخل. عمي سقسي. يا دينار، devise، courgette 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 courgette. كروبات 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 كروبات، هاي الهضرة هاي الهضرة هاي الهضرة هاي الهضره. اسمع اسمع، يا واحد. نشوف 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 نشوف. دوك فهمني واش لازم لنا نديرو. OK، انا نجاوبك عليها. اسمع، صبيغه شوية تحزن. إيه. ها. ايوه. ندوروها بالشمع. Oui. ها، نعطروها بالعنبر والبخور. ها. كتر البخور يا محمد، كتر البخور. قال لك كتر البخور، كتر البخور. طبار طبار طبار. ها. به شي طرا وشي ما طراش. ركز معايا مليح برك، parce que انا تلفت لي sincèrement، وني نطلب منك شوية رحمه، والرحمة اني حابها تكون في la réponse تاعك، parce que انا عندي question راح نقولها لمجيد، OK، اللي خرجني من الطابله. Bon، la question، انت est-ce que راك قادر على هذه المسؤوليه؟ راك خالعني، راك مخلوع وراك عاجبني. ها شوف يا سليمان، هادشي هذا اللي كامل قاعد تشوف فيه وتخيل فيه طرز بغدادي، ها راح نجيبوا علوم، حنا راح نقريو ونخرجوا اساتذه. اسمع اسمع ولدي، هادشي كامل هذا مناش الاولين ولا الاخرين اللي راح يحلوا بوتيكا كيما هذه. allez اطلق روحك، اطلق روحك، allez اطلق روحك. ولو كان يثيقوا بينا. شكون يفيق بينا؟ شكون؟ اسمع اسمع اسمع، هذاك اللي داوي بالريق هذاك، ها اللي داوي بالريق هذاك، ها خير من هذاك، ها عم يجيو الناس ويزوروه وكلش، ودار فيها مال حمر يا محايلك، مال حنا ضرب النح. Mais راك عاجبني، بلاصة هايلة. وانا دوك واش لازمني ندير؟ ها هاي فهمني فهمني. اسمع، انا الحدايد ما نفهمش، انا في الزاوية خليني تاعي. الحدايد يا مجيد، فهمني، انا فوقني، انا راني حاصل. انت إيه، نسيت خلاص، انت la publicité، انت هو اللي دير la publicité. اسمع، فكرتني، لازم تروح لسوق الدلالات، ها الحمامات، العراس، الحفلات، الحفلات، pourquoi pas الحفلات. شوف لي ما يا ربي ما حما، والله ما حما هذيك الطيبة تاع الحمام، تحكم ال secteur تاع الحمامات، انا نحكم ال secteur تاع العراس مع العجه هي اللي طيب لهم. OK. OK، هذه دخلت. بقى un autre problème très très important، monsieur مجيد. أها. دوك كي نوصلوا الخبر للناس، دوك لازم يعرفوا الاسم. كيف نقول لهم؟ نقول لهم مجيد OK طالب fausse note، هباك ça c'est pas، il faut تخمم في اسم. ناظور الخنيني، ناظور الخنيني. خنينيه؟ خنيني هي اللي يداوي بالخنونه، على هذاك اللي يداوي بالريق خير منا. راك رحت trop fort يا مجيد، هذه لا خفرنا فيها ربي رانا ملاح. خنيني. سليمان. مجيد. شريكي. غير الخير، ça va؟ اني حاس بها هاد l'affaire، لو كان تنجح نخرجوا من الغرقه. ان شاء الله. نطلعوا الفوق. وين؟ بيات، شوف الفوق، شوف الفوق، شرايا. هيا بنو خرشف بنو فردش بنو جحش بنو أساهية. يا سيدي بوخنونة، يا سيدي بوخنونة، عطس عليا بخنونتك يا سيدي بوخنونة. سيدي بوخنونة. الو مجيد، مجيد. من دانش بنو قبطش بنو جحش. وش من بنو خربش؟ انا معاك، انا سليمان. انا عموي، اني نسمع. بنو خربش، انا نهضر معاك باش نديرو lycée. هكذاك انا بحال هكذاك. ايا ايه اسمع، نبقاو نديرو في التجارب هادو هكذا باش انا نسمع واش يصرى عندك. اسمع، انا نحط ال portable انا قدام كل واحد منهم باش تسمع الهضره. إيه نزيد له، c'est normal نزيد له باش تسمع. هكاك الفحل، هكاك نبغيك. حط ال portable تاعك في البلاصه وين نقدر نسمع انايا المشاكل تاع الجماعه هادو. قرب ليهم كل مره، قرب كل ما تلقى زوج يهضروا قرب ليهم وحط ال portable هكذا نعرف المشاكل تاعهم باش انا كي يجوني هنا نعرف واش نهضر. OK ايا OK. اسمع، اي راح تبدا الحاله، ماذا بيا تهلا في روحك وتهلا فيا، على خاطر والله ويفيقوا بينا غير هذه الضربه ما نزيدوش نشوفوا الضوء. الله غير ماينه، الله راهي وذيك اللبسه ماينه. اي بدات تدخلني l'escroquerie. اي. اسمع، ça va؟ لاباس. كنت تسمع فيا مليح؟ كنت نسمع. ما تهضرش بزاف انت، خليهم هما اللي يهضروا باش نسمعوا المشاكل تاعهم هكذاك. خلي ال portable بعيد. D'accord. ايه، وما تزيدش تعيط لي مجيد يرحم والديك كي تدخل هنا. اي فهمني برك، قول لي غير كيف نعيط لك وراني هنا انا سمعا وطاعة، سمعا وطاعة. عيط لي انعم سيدي حاضر سيدي، انعم سيدي حاضر سيدي. حاضر سيدي، انعم سيدي، حاضر سيدي، انعم سيدي. وخاف مني. وخاف تدخل مني. خاف مني. ها خاف مني، ما تهضرهاش، خاف مني وحدها. D'accord. هاك. D'accord. ها. D'accord. بخور وكذا، سبحان الله العظيم. ما يشد على اللعبه محمد تاع الخدمه، يرحم والديك روح روح. الله يعاون، الله يعاون، الله يعاون. بوخنونه يغضب. هيا سيدي بوخنونه، سيدي بوخنونه، سيدي بوخنونه، سيدي بوخنونه، سيدي بوخنونه. يا سليمان، ال portable خبيه باش يوصلوا الخبار لبوخنونه لهيه. هاو السر، دني الخشمك، دني الخشمك، دني الخشمك، طلع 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 طلع، هبط هبط هبط، ايوه. رجليها رجليها سليمان يا ولدي. بوخنونه بوخنونه. شراهية براهية بنو عصا بن برخية بنو دحش بنو بن قتف. جيت نشوف زيارة تاع سيدي بولخناين. ماشي سيدك بولخناين، سيدك بوخنونه. معليش. سقموا حضرتكم، هيا دخلي. مرحبا بزيارتك لنا يا خليقة. الله يسلمك. هنا راكي عند سيدك بوخنونة، وسيدك بوخنونة عنده قوانين. قبل ما تبدا تحكي لي في مرضك، ماذا بيا تشدي ذا البركة قدام يديك ودنيها مليحة لخشمك وتكلمي بالعقل وفهميني حالتك. ما عليه، عندي مدة زواج هذه 7 سنين وربي ما رزقنيش بالولاد. مليح، هذه affaire مليحة، عندها مدة زواج، عاقرة وما تضنيش. Bien bien. شوفي، بكره اللي ندخلك لسيدك بوخنونة معليش. وما تتحركيش خلاص. هي معليش. وسمعيه برك وخذي براي، وان شاء الله راهي تفرح. ما عليه. اعطيني ديك الحياه هذيك درك نجيك. هيا يا خليقه، خفي رجليك، سيدك بوخنونه يستنى فيك. شراهية براهية بنو عاصم بنو برخية بنو دهنج بنو قفدج بنو جعش. يا سيدي بوخنونة الاول. ريحي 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 يا مخلوقه يا زهره يا بدره، ريحي. ما تشوفي معايا اذا مرتك وما تتكلمي غير اذا سالتك، وإذا رضى علينا بوخنونة الاول راكي سالمه. يا سيدي بوخنونة، يا سيدي بوخنونة، يا سيدي بوخنونة، ارضى علينا وكرمنا بخنونتك يا سيدي بوخنونة لهاد المرأة الضعيفة. آه يا مرأة، يا زينة النسوان، يا بدرة، أنا نعرف قصتك. عندك مدة زواج وعاقلة وما تضنيش. سنين كتفي. مشكلتك صعيبة لكنها مش مستحيلة. وحتى الراجل دار عليا وحب يعاود الزواج. واش ندير يا سيدي بوخنونة؟ واش حندير؟ راح نطلب لسيدي بوخنونة يكرم علينا بخنونة كبيرة. يا سيدي بوخنونة، يا سيدي بوخنونة، كرم علينا بخنونتك يا سيدي بوخنونة. احكمي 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 عليا، ندي هاد الخنونة ودهني له بها رجليه 24 ساعة يرجع لك للطريق. وشحال حقك؟ هذا بي عليا وخرج عليا ملعونة. شكون اللي قال لك على حقي يا براش يا مرغش؟ خرج عليا يا ملعونة. واش درتي له باش قلقتيه كاع هكذا؟ ما درت له والو، قلت له شحال حقك تقلق. ما تهضريش مع درهم، درهم معايا انا. شحال حقه؟ عطالك الخنونه؟ عطاني 500,000. 500؟ ما عنديش 500. ومالا كيفاش؟ ردي الخنونه لهنا. استنى استنى، عندي واحد المسيسات نردهم لك، والخطره جايه ان شاء الله ما ننساش. خفي روحك، خفي روحك. هاك. هيا اخرج علينا. هاي بقاو على خير. ماما ماما، ها قلبي، هاي الدخة، ها المبيزة، ها السكر، ها القلب، ها القلب، هاي ليه، هاتو، روح، جيب، ها ماما، ها القلب، ها السكر، راح نتخاسع، راح ندوخ، راح نطيح، هاتوا لي الماء، هاتوا لي الدواء، هاتوا لي ال sirop، هاتوا لي 18 carats. 18 carats. مسايس، مسايس يا مامي، يا مامي. هذا يجيب واحدة 3 ملايين على بالك. كثر، كثر، كثر من 3 ملايين، وش بيك يا يما أنا؟ l'escroquerie شحال مليحة، يا يما l'escroquerie شحال مليحة، vive l'escroquerie، vive l'escroquerie. هذه الدخلة برك، الدخلة برك، الدخلة برك، الدخلة برك، الدخلة برك. عطيني شوية بخور، عطيني شوية بخور. العب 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 تحت انا. العب ما تكترش، العب ما تكترش. بخور، كافور، شطور، باكور. اسمع اسمع. صغي فانتي ماني زمان فيني فاجي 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 فاجي. كرزت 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 كرفت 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 كرفت. اسمع، روح روح انت شوف المشتريه، ما بزمان نهضر فيها كاع. هيا روح روح. ما تحكيش بزاف. والله والله. وبالك تخلص لك الخنونه. ما كاينه كاينه. هيا ايه هيا ايه هيا ايه هيا ايه هيا ايه. صارني فارسي زونزي فارسي زونزي زي يمم يمم يمم. انا. روح. نعم سيدي الشيخ. وراهي يدي. شد هذه، قربها لخشمك واهدر. واش قلت لي؟ عندي طفل؟ عندي طفل مريض. ايه. وخسرت عليه ملايين. ايه. ديتو عند الطبة ما جابش ربي الشفاء. كيف تدي عند الطبيب هبلت؟ وديتو عند الطبة نتاع العشاب ما جابش ربي الشفاء. ما تديش عند الطبيب بوخنونة، راوحنا. يعني سمعت بالشيخ بوخنون، على هذيك جيت. اروح، ارفد روحك، ارفد روحك، اعطيني الامانه، اروح تبعني. أنا رئيس بلدية بولبيادن، عندي مشكل كبير يا سيدي الشيخ. كيف سماك الله؟ طيب. خيار الناس يا طيب. نعيشك. وكيفاش سميت ذا الغزال هذا؟ بلال. ربي يحفظه لك. امين. شوف يا طيب. نعم. هذا المكان ماذا بيا تنساه، ما تزيدش تجي هنا خلاص. والطفل هذا اديه للطبيب خير. وعلاه؟ اديه للطبيب على خاطر الطبيب هو اللي يفيدو خير. ما نقدرش نفهمك اكثر. هاك هاك تفضل وروح. وربي يسهل لك ان شاء الله. بارك الله فيك. وتهلا فيه. بوخنونة. انا سيد الشيخ، انا الرايس. وانا رايس. الرئيس تاع الفريق نتاع البلاد هذاك اللي ديما يخسر سيد الرئيس. سيد الشيخ شوف. انا المدرب، انا المدرب. هذا الملهم تاع المدرب عنده تابعه. اي بالعقل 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 بالعقل، ما تهضروا غير اذا امرتكم، وما تشوفي معايا غير اذا امرتكم. بالعقل. إيه، انطق انطق يا الرايس انطق. شوف يا سيد الرئيس، والله العظيم غير شوف واش نقول لك، 14 ماتش خاسرين مع هذا الهم هذا التابعة. شوفوا رايحين خاسرين جايين خاسرين. الفانيسة هذه بعبا سوارد بعد فرغتها الكل، والله jamais ربحنا. شوف زعما اني قلت لهم يا سيد الرئيس، قلت له احكي لهم على tactique. ايه قلت لهم احكي لهم على tactique. شوف يا سيد الرئيس، كل سيد الشيخ راني ضغط خلاص. شوف يا سيد الشيخ اخويا، شوف كل جمعه نوكلهم الشخشوخه، ال goûter نعطي لهم الشيكولا كل جمعه، حتى les supporters حلفوا عليا والله عاد الخبز ما عادش يبيعوه لولادي، قتلهم بسرعه. وجه الهم هذا شو ضربي هذا انت entraîneur. والله لا يهديك يا سيد الرئيس، الله لا يهديك. كيفاه يا عجبه يا ربي باش تجيب الفيتامينات les joueurs نتاعنا، تجيب لهم شخشخ قصعه نتاع شخشوخه ام رزايم. واش les joueurs تاعي نوكلهم السباغيتي مالا؟ ام رزايم بعد، ام رزايم بعد دوب الحار والفول والحمص. يا بن عمي انت تقرس فيهم. وكاش خير من ام الرزايم بالكيلو ما حم الكيلو، ماني خيرت لهم المخير نسي. وهذا les joueurs نتاعهم ما حبوش يفهموا la tactique ولا تكنيك، ما قدروش يديروا mixage ما بين هذه وهذه. انا قلت لهم العبوا على la gauche la gauche la gauche la gauche la gauche la gauche حتى ينساو la droite l'équipe adverse. Eh ben لازم نديهم contre-champ كيما contre-pied، يلوحوا البيت ونتهناو. هذا انت ها اللعب انت ها التكنيك انت باش تعرف ديك الله براسك. اسمع نقول لك يا سيد الشيخ، les joueurs نتاعو هذو ما لازمهمش la tactique ولا تكنيك برك، لازم يقراو l'informatique ولازم يكونيكتيو. informatique يا سيد الشيخ؟ نعم. علاه انت بانت لك؟ يلعب بالو ولا يلعب ب ordinateur تاع؟ يا ولدي لازم يكونيكتي، لازم تكون la connexion مع les joueurs. يا بابا. لازم يمبروفيزيو يا سيدي، يحكم البالو ويلعب. يعني يا سيد الشيخ، يا سيد الشيخ، يعني هذا درك تاع informatique في السطاد ويقول لي انا الشخشوخه، يا الشخشوخه خير من ما خير يلعبوا شبعان ولا يلعبوا. هزوا علينا، اسكتوا علينا، لا يغضب عليكم سيدي بوخنونه. هذو des joueurs يعني يلعبوا البالو لازم يجريو البالو، لازم يكون خفيف ظريف. ليا ليك ليا ليك يا سيد الشيخ، ليا ليك. هاك تعرف البالو يجري من هي رايح les bois الاخرين جاي les bois هذو. يا ابن عمي الناس هي دات la تكنولوجيا dans la tête. شو؟ Pour comprendre le football dans le terrain. Pas tout fna, pas gazon naturel. Il faut jouer le ballon. Je le jure sur la tête. Je le jure. C'est quoi bon أم رزايمة؟ آه سيدي بوخنونة، آه سيدي بوخنونة، أكرمنا بخنونتك يا سيدي بوخنونة، أكرمنا بخنونتك الهادي المساكين وخلي الفريق تاعهم يربح. اسمعوا يا في زوج، كلامكم ما هو شي قبيح. راهو يجيكم الايامات هادو واحد الانسان مبعوث من عند سيدي بوخنونة. سيدي بوخنونة، بوخنونة بعد. قول مسلمين مكتفين. مسلمين يا سيدي مكتفين مكتفين. اسمعوا entraîneur جديد. راح يجيكم واحد مبعوث من سيدي بوخنونة، تهلاو فيه وديروا النية وطلعوا ما في البيت. يلا يلا يلا. طلع ما في البير. يلا. ما في يلا. البير ما نوضوا في البير. عليا، نوضوا عليا، نوضوا عليا، هي هي هي، نوضوا عليا، نوضوا عليا، نوضوا عليا. بسلامة سيد الشيخ. سليمان واش بعث لي هذا؟ بعث لي هذا ما نعرف عليهم والو. بصح اسمع ما تطلقهمش، affaire مليحه هذه معاه. يا مجيد لازم تتهلا في روحك وتتهلا فيا على خاطر يمحينا كي بدات تخسر، ولو كان يفيقوا بينا راهي تتزاقع. OK ابعث لي الجاي درك. اسمع اعطيني المعلومات كامله، خليني نسمع المعلومات كامله. هاي عندك حالة ثم حي حي، ها راك داخلها بخور. ايه دوك شويه نجي لك ندير شويه بخور، جاتني كيما شغل البنه ولا مش راني حاب نرومبلاسيك ولا مانيش عارف. اي مخلطت لي على بالك اني حاب نكمل ونحب نحبس، راني في حاله. بدي نلعب بدي نلعب بدي نلعب. هاي.